السلام عليكم. عندكم ملخصات هنا؟ اصل انا بقالي كتير قوي ما عملتش فيديوهات. المهم يا شباب، فيديو النهارده ملخص مباراة فاركو والزمالك في كأس الأدوية. بدأت المباراة بصفارة الراجل الجدع اللي معرفش اسمه بس شكله راجل محترم والله. لسه بنقول بسم الله الرحمن الرحيم، لقينا شكري نجيب ساب الكورة وبيجري في الاتجاه التاني. شكري نجيب كمل الكورة ولسه بصاها لزميله، زميله قلشت منه، راحت لحسام عبد المجيد، وتقريبا هي سهلة جدا لحسام عبد المجيد. الواد ده باينه هينجح ولا ايه؟ هنا جات له روح زكريا الوردي وحب يزود الإثارة في المباراة عشان يباصي الهوا، وشكري نجيب يستغل الخطأ ويجري بالكورة ويجيبها جول. والله العظيم عالمي يا ولد. انا مدافع فاركو حب يزود الاثاره وراح مبصيها لزيزو، زيزو راح جاري مبصيها لسيف الدين الجزيري، سيف الدين الجزيري قال بقى يجيبها جول ولا حاجه، لا راح شايطها في اللي لسه مضيعها. سبحان الله يا غبي حبيبي. ان انا مش هعلق ولا اقول اي حاجه، انا هروح انام لغايه اما الكوره تنزل على الارض. الحمد لله الكوره ربنا نطقها بالسلامه وجت في رجل عمرو جمال. عمرو جمال بيشوط، ايه ده؟ ثواني، لا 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 نوقف هنا. انا جريء مفيش ميه. انا من كتر ما انا جعان بقى بشوف جمبري في الارض. هو المهم عمرو جمال يجيب جون ولا احلى لفاركو، كده يبقى 2-0 لفاركو في الدقيقه 29. باص عالمي لزيزو، زيزو يجري لا اله الا الله. وشفت ايه؟ يا نهار اسود ودبشه واقعه في ترع. عرضها بالمقاس والحارس يتصدى لها، والشوط الاول انتهى 2-0 لصالح فاركو. ويبدأ الشوط التاني بصفارة الراجل المحترم الجدع ده اللي معرفش اسمه والله. قلنا الزمالك هينزل الشوط التاني يكثف هجوماته وبتاع. في الدقيقة 71 لقينا الكورة خطيرة جدا لفاركو، كانت هتجيب من الجون التالت لولا العارضة. هي مش ضربة جزاء عشان هو حاطط ايده ورا ظهره. في الدقيقة 86 عرضية بالمقاس وتيجي في الراس فترجع تاني، فالدفاع يستخلصها بطريقة أكتر من رائعة. والكرة تتباصى في الدقيقة 93 لسيف تيري يفكر ويتكتك ويعدي من ومش كده وبس، لا بوشكاش محفوظ بيضحي النهارده، الأول، فيعدي من التاني، فيعدي منهم هما الاتنين وبركة تمشي، فيعدي من التالت فيشوطها فتيجي جون. يا ابن اللعيبة يا سيف، زينه والله زين. بقولك يا صديقي كفاية لحد هنا، ويا ريت تعمل اشتراك ولايك عشان انا تعبت والله العظيم في الفيديو ده كتير. وتصبح على خير يا زميلي.